هاي الحزوقة يلي بتصيب الجميع بتصير بسبب تشنج عضلي بالحجاب الحاجز أو ديافراغم بسبب استنشاق كبير للهواء وبيؤدي لإغلاق مشرة التنفس. أسباب الحزوقة عديدة ومنها تناول الطعام بشكل سريع يلي بيؤدي إلى حدوث تغيرات مفاجئة على حجم المعدة، الإكتار من المشروبات الغازية، تناول الطعام وهو سخن فهون بيسبب تغير بدرجة حرارة المعدة، وشرب الكحول. الحزوقة عادة مش خطرة إلا إذا استمرت أكثر من 24 ساعة، وهالشي بيعني ضرورة إنه يكون في لجوء لطبيب. مين قال إنه التخلص من الحزوقة ممكن من خلال شرب كميات كبيرة من المي بشكل متواصل، تنفس بكيس ورقي بشكل متكرر، أو وضع ملعقة عسل تحت اللسان؟ أنا قال. بشوفكم بكرة.